بتغيب علينا وتهجرنا وقلوبنا معاه، وفي السنة مرة تزورنا وبنستناك من امتى واحنا نحسب لك ونوضب لك ونرتب لك. اهلا رمضان جانا، قولوا معانا اهلا رمضان جانا. وحوي يا وحوي وحوي يا وحوي، رحت يا شعبان وحوينا الدار، جيت يا رمضان وحوي يا وحوي. هل هلالك والبدر بان، شهر مبارك وبقاله زمان. هل هلالك والبدر. هنا محل الخواجة، الفانوس الكبير ده ب40 والصغير دوت ب25، وفي الهلال الصغير ده 25 والهلال الكبير ده ب30، وفي الفانوس دوت ب130، والاستندات اللي زي كده ب30، واسعار الاستندات الصغيرة ديت 10، ومغناطيس التلاجة الصغير ده ب10، والكبير ده ب15، والكف ب10، وده فرع 10 متر ب15 جنيه، والكوبايات 3 ب15، والطبلة ب15. ده الفرع ب7.5 5 متر، ودي ب15، ودي اكياس مخدة 45 في 45 15 جنيه، وده الستيكر 3 متر 30 جنيه، ودي عاملة 50 جنيه بتنور ألوان مختلفة. والنجمة دي 5 متر ب60 جنيه. وده مفرش متر في نص طول في متر عرض ب25، وده 3 متر في متر ونص ب75، والفروع دوت 10 متر ب25، ودوت اللي بالجهاز ب30 جنيه 10 متر برضو، والاباجورة ديت تعمل الشكل في السقف دي ب110، الستارة ديت ب280 300 لندا. كيس المخد دوت ب30 جنيه كتان. دستة الفوانيس ديت ب60 جنيه، في الشكل المدور ده وفي شكل مربع كده، والخدادية ديت ب30. التمثال اللي شايل قفص 110.
والهلال اللي تحتيه ده ب100، واللي شايل قفص على ظهره ب90. والفانوس الايكيا الصغير ده، فانوس الايكيا الصغير ده ب40، والكبير ب60. اتنقلنا لمحل تاني والكارت بتاعه اهو، وتقدروا انكم انتوا تخشوا عليه وتعرفوا الاسعار. فانا هعرض لكم بس من غير اسعار. الله